وكي رحنا للمتوسط كنا نروحو نمشوا قيصر طال مني بنلحقوا لطرق النقل. ساعات النقل اللي نتوفاو به ساعات ما نلحقوش عليه. وايام الشتاء هكذا كان نخرجوا منا الخمسة كنا نلحقوا منا l'arrêt، ساعات نلقاو النقل ما كانش، نلحقوا تحت نهبطوا نمشوا للمدرسة، نلحقوا فما يقولنا روحوا جيبوا ولي الامر، نرجعوا بدنا ما نقراوش قايتين، نهار نقراو نهار ما نقراوش. راحت لنا قايتين القراية هكذاك حتى حبسني. حبسته؟ حتى حبسني. سنة واش حبست؟ ثانية متوسط. ثانية متوسط. إيه. حبست. ما حبيتش تكمل تقرا؟ ما حبيتش نكمل. إيه. على جال النقل؟ النقل ما كاينش، الطريق ما كانش، كل حاجة ما كاين لهنا. وتو واش راك دير؟ راني قاعد دوك. صافي مستقبلك راح. مستقبل تاعي راح دوك صاي. كنا نقراو لاباس بينا لهنا في الابتدائي، لحقنا تحت ما كاينش، حبسنا قاعدين نهار نقراو ونهار ما كاينش، درس يروح وساعات الفروض ما نخدموهمش بأسباب النقل. والدريريات راهم يعانوا ولا يعانوا تاع الصح، ماشي قيعانوا. وحنا ورانا نعانوا كي حنا كي وليداتنا دوار كامل كيما راك تشوف فيه راه يعاني اقصى درجه. والدراري يقروا شوية مليح هنا ولا؟ واش يقراو الدراري؟ ها الدراري راك عارف راه يدخل على 8 يخرج على 11. هو قال القانون تاعهم هذا من الدولة، قال عندهم كيما التلاميذ هذو هم هنا من 8 ل 11، هذا القانون تاعو، وحنا ماناش عارفين اخويا والله مانا عارفين. والاخرين يروحوا يمشوا على رجليهم. الاخرين منا يروحوا يمشوا حتى على رجليهم، كاين وين يلحق، كاين وين يلحق بالنقل، كاين وين ما يلحقش، كاين وين يروح يمشي، كاين وين يرجع، يزعقوه يلحق تما ويزعقوه.